سلام. سمعوا تبارك الله على الشتا. عرفتوا بغا نشف شعري، فكرت بغيت نشارجي الفيديو وما درتش ليه البدايه. المهم غنشارك معكم في هذا الفيديو واحد الجولة في بيبكو اللي هاد المرة جابوا حوايج زوينين ما بين ديكورات ديال الدار، ملابس الاطفال، داكشي ديال الخريف بحال دابا ملي بدا الجو تيبرد. كما تتسمعوا تبارك الله اليوم 8 في الشهر، ملي بدا شهر 9 الشتا خدامه، تتزكى يومين ولا 3 ايام صافي تبدا تصب، وتتصب مجهده، ماشي ديك الشتيوه اللي تقولوا عادية ديال باقي شوية الصيف. عرفتوا الجو بارد البارد، يعني درجه البرودة نزلت بزاف. فاش غنقول لكم، من نصكم ولا من والو توليو لابسينكم ما هو المرض. داكشي علاش انا دابا ملي ضربني البرد باقا ما صفيتش، يعني باقي بربلو كاشوشي وجهي ودنيا وخربي. المهم شوفوا تسمعوا. ودابا راه ماشي بحال بدات، راه خدامه مع من الوحدة، عاطين كاع الليل، غدا على الله تكون شوية ناقصه. دابا بدات مع الدخول للمدرسة، يعني كنا تسنات شوية تبارك الله. هي راه زوينة تبرد لينا شوية الجو، ولكن عرفتوا شنو من الصهد اللي على بالكم يولي بحال هكا البرد خايبة. وانا تنخاف على الدراري الصغار اكثر من تنخاف على الكبار. وصافي هذا ما كان، تنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، تشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله. bye bye. ولدي وراجلي يا عباد الله تيداحسوا، تنسمع فيهم من شحال زوينين التقاشر. allora جينا دابا لبيبكو، 3 المهم انا واخده هادو بالاسود. الله تشوف شي حاجة ديال التقاشر، هادو دايرين 2.50 فيها 5. ناخذ وحده من هادو، ناخذها بالكحل. هنا كاينين هاد السراول، وهنا كاينين البيجامات نصكم دايرين 7 اورو 6 اورو. هاد ال peignoir عرفتوا العام اللي فات ما نقلبش عليه داير 10 اورو. شوفوا شحال زوينين داكشي ديال المونيكات. هادي بالسروال دايرة 11، تجي هكا ديال هاد الجو اللي ما تتفهمي فيه حتى حاجة. الناس الاخر فاق. شوف السروال ديالها زوين، عاد تيعجبوني هادو. كاين هنا خاصهم يكونوا هاديش من taille، هادي يا اختي ال taille. يلا ما مشات تفيقوا، نعستو باش ندخلوا باش هادي XL. هادي حتى هي هادي بالشورت. وهنا هادشي اللي انتي شوفوا هادي ديال الحمل، شحال كنت نقلب على هادي ديال الرضاعة. اللي جابو سوتيمات ديال الرضاعة، هادو ديال الرضاعة زعما خصنا نجرب. ديال الرضاعة خصنا نجربهم وما يجيونيش، خصني نقيسهم. هنا دايرين 6 اورو، والله الا زوينة. هادي شمال taille S، هو اللي بقات على ال S، ولكن تتبان كبيرة والله الا غنقيسهم. وهاد البيضة ال M. المهم هادشي ديال المايوات دابا دايرين ليهم ال solde، ولاو دايرين على 3 اورو. شوف هذا داير على 1.50 اورو، والله الا 3 اورو. مزوينات. وهنا هادشي ديال الدراري الصغار. Che bello questo! It's the بيجامة. دايرة 7. با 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 تارا تا تا تا. شوفوا شو هادي جاني زوينة. شحال دايرة؟ الفوق داير 5 والتحت داير 5، هي 10. ماما كيتشا هادي زوينة بحال كل الدراري. ان شاء الله ملي يكبروا ولا ما نبقى الواحد يشري لهم داكشي العادي. ها ماما فقتي. وهنا بنيات. شي ديال البنات. باربي دايرة 10. Cosa ماما؟ شوفوا هنا باب الجولة ما تفهمي فيه حتى حاجة. انا ما بغيتش نمشي للبلاصات ديال الدراري الصغار. باش ما نكحلهاش، حيت انا ولادي الصراحة هاد هما الحوايج، فلا داعي ناخذ لهم. هذه شحال دايرة؟ ها ماما cosa تصا يا وليدي. تا انا ندخل، انا نبغي نشوف الحاجة عاد تتفيق. السروال ديال الاولى داير 11. ها ماما. المهم التريكوات هادشي الغليظ والرقيق والعريض والصغير. وهنا الصبابط هادو ما يكونوش مريحين. اجي مع ماما نقيس حوايج. خويا شي البلايص ديال الوسيد نيري خشي على النوبة. بغيت ناخد داكشي اللي تقيشرات الساعة، لقيت النوبة بزاف انا نهرب. هادي شحال دايرة؟ 10. عرفتو وليت تنشد راسي مبقيتش تنبغي نشري بحال شحال هادي. كنت عا نلحق البلاصة هز حط هز حط تنعمر. دابا وليت تنحبس راسي. هادشي ديال الديكورات خاصني شي سكاطوله بالغلقه ديالها بحال هادي. وحده بالغلاقه والاخرين بلا غلاقه. ندير في داكشي ديال ولادي اللي بغيت نخليه ليهم. هنا صافي نكريت. وهنا هادشي ديال الشمع. شحال زوين هاد الغاز، 7 اورو. 3 يورو. بغيت بحال هذا نديرو في الكوزينة، ندير فيه 6، ندير فيه المعالق والمغارف دوك ديال العود طوال. كاين هذيك، وكاين عاوتاني اختي بريغا. كاين هذه ثاني ديال ال dessert، انا خديت وحده وما هذه زوينة، هذه زوينة اكثر مربعه. هادشي ديال الفيزان، هاد الفانسي. وهذا ديال 80 اورو. عرفتوا شحال عاجبيني، انا ما كرهتش ندي وحده من هادو نديها للمغرب وتبقاي تقدي فيها. شوفوا شحال زوينة. دابا انا ديتها للدار هنايا، اش غندير بها؟ ندير فيها الحوايج المسخين ديال الدراري الصغار. جيت باقي عندي ولدي، باقي عندي ولادي صغار. شفتي فين هاد المراية تيربجو الدنيا بزاف. دايرة الصورة طبلة عجبتني. انا خديت هادو، كنت خديتهم بالمقريت. كاين شي الذهبي، ولاو تيجيبو حتى الذهبي. واخدة هوك. وانا خرجت دابا نقلب على راجلي وولدي زادو، نشوفو شي بلاصة اخرى. غنشوف هي النعاس.